السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السبت 15 مارس 2025، 15 من رمضان. التراجع الأمريكي. أيوة يا حبيبي، أيوة يا صديقي. التراجع الأمريكي، بدأت أمريكا تتراجع في أقوالها ومسحت الكلام كله اللي كانت قالته قبل كده وبدأت إنها تتراجع فيه. هنشوف، هنمشي بالتسلسل واحدة واحدة. في الوقت اللي فيه أبو حنان كان بيهدد فيه منطقة الشرق الأوسط أو المنطقة العربية بإن الأسرى بتوعه لو ما خرجوش قبل يوم السبت، وكان ديت المدة ديت حوالي 3 أيام أو حاجة زي كده، هيجعل منطقة الشرق الأوسط عبارة عن جحيم. وكانوا بيهددوا بإن لازم إن يخرج الفلسطينيين، يخرجوا لحدود مصر والأردن وياخدوا قطعة من سيناء وكده، الكلام اللي انتوا عارفينه ده اهو. فمصر طبعا قدمت خطة، عملت خطة من 120 صفحة PDF، وعملت الخطة كاملة متكاملة من كل شيء. وعملوا اجتماع للدول العربية 7، كانت الأردن ومصر ممثلين عن الدول اللي هيتم فيها، اللي عايزين يعملوا فيها عملية التهجير، وخمس دول من الخليج: السعودية والإمارات وقطر وعمان والبحرين. وخدوا موافقة مبدئية، اختلفوا في حاجات بسيطة. السعودية قالت احنا مش هنشيل عملية الإعمار اللي هتكلف 53 لوحدنا، 53 مليار دولار لوحدنا. والإمارات قالت ان لازم حركة سماح تخرج من المشهد. عموما حصل الاجتماع الكبير بتاع الدول العربية، الاجتماع الطارئ، وحضر 22 دولة، وحضر معاهم جوتيرش عن الاتحاد الأوروبي كله، وحضر عن أفريقيا، الدول الأفريقية كلها، وكذلك الدول ال57 الإسلامية. يعني خد موافقة كل دوت، اتوافق على الخطة المصرية، وأصبحت خرجت من خطة مصرية إلى خطة عربية، بقت اسمها الخطة العربية، والكل وافق عليها. وبقى في خطة قصد خطة قابلة للتنفيذ اللي هي الخطة بتاعت مصر، وخطة غير قابلة للتنفيذ اللي هي بتاعت مين؟ بتاعت أبو حنان. بكده ابو حنان لقى نفسه ان هو اتحاصر كمان، خصوصا ان في دول الصين وروسيا والمانيا وفرنسا وانجلترا موافقين ومرحبين بالخطه، بيقولوا ديت خطه عظيمه جدا وخطه ممتازه ولازم انها تتنفذ. في نفس الوقت ده كده بصينا لقينا ان بيتصعد نيتن، بدأ ان هو يصعد في المنطقه ويقطع الميه، وانه بيقطع الكهرباء، وانه عايز يقطع الميه، وغير في القاده بتاعت الجيش بتاعته، وجاب ناس على اساس ان هو يخش يعمل عمليه اباده لبقيه المنطقه، لباقي البيوت اللي هي لسه صالحه للسكن. طبعا ابو حنان لما لقى نفسه ان هو متحاصر، كان راح انجلترا، راح ايرلندا، ديت اللي هي بلد والدته، بلد امه. راح هناك قاعد مع رئيس الوزراء، فصحفيه امريكيه بتسال رئيس الوزراء بتاع ايرلندا، وبتقول له الخطه، عمليه التهجير للفلسطينيين ديت هتتم ولا ايه؟ فرد مين؟ ابو حنان، وقال ايه؟ قال لا، احنا ما قلناش تهجير. يعني هو مسمي اللي هو يعمله ده ان ينقل الناس دي بره مكانهم يعني، ويرجعهم تاني ويعمل عمليه اعمار بعد 15 سنه زي ما حطت الخطه بتاعته، واكتر من 100 مليار. ان ديت مش عمليه تهجير. طب ومين اللي يضمن ان دول يرجعوا؟ دول مش هيرجعوا خلاص. انت هتكون خلاص سبت الحكم بتاعك وبتاع، ومالكش سلطه. حتى لو انت اللي كان في نيتك ان انت ترجعهم، مش هيرجعوا خلاص. هتبقى انتهت ولايتك وخلاص على كده، ده اذا كنت عايش، ده انت رجلك والقبر. فالمهم ان الخطه خلاص كده، الخطه المصريه خدت موافقه كل الدول العربيه وبقيه الدول التانيه اللي احنا قلناهم، واصبحت قابله للتنفيذ. زي ما انا بقول كده ان النيتن بدا ان هو قطع الكهرباء، وفي طريقه ان هو يقطع الميه علشان يجبر الفلسطينيين على الخروج. طبعا هو هيخش، غير القاده بتاعت الجيش بتاعته على اساس ان هو يخش يدمر بقيه اللي باقي من القطاع، والفلسطينيين ما يلاقوش مكان يقعدوا فيه، ولا تبقى المنطقه صعبه واستحاله. مصر طبعا كانت دخلت المعدات بتاعتها. طبعا بعت ابو حنان المبعوث الخاص بتاعه لعمليه السلام، يعني في المنطقه، الحوار مع الاخوه اللي في قاده حماس، وان هم ماشيين. فهم كان قدامهم مقترحين: يا اما ان هو يمدد المرحله الاولى، او يخش في المرحله الثانيه على طول. فهو لو دخل في المرحله الثانيه يبقى كده نقول مبروك للفلسطينيين وخلاص على كده، ومفيش تهجير، وان الخطه المصريه هي اللي هتتنفذ وهي اللي تمشي. هي كده كده الخطه المصريه هي اللي هتمشي، وان شاء الله تعالى. طبعا الكيان طبعا هيتجنن، لان كل اللي صرفوا ده، كل اللي عملوا ده، وكده اقرار بهزيمتهم النقراء في القطاع، اقرار بهزيمتهم
النقراء في القطاع، ان هو دخل ما قدرش يعمل اي حاجه وما عملش اي حاجه خالص، هو هدم البيوت وخلص على فلسطينيين عزل، وبقى في العالم كله بيكرهه، فاصبح هو كده ايه متحاصر من العالم كله. وفي نظر العالم طبعا ده زي ما انتم عارفين محكمة العدل الدولية عايزاه، وهو ووزير الدفاع بتاعه، يعني زي ما انتم عارفين كده. فانا بقول لحضرتك دلوقتي ما تنسانيش بصالح الدعاء، ادعي لاخوانكم، اكتبوا في الكومنت صلي على النبي صلى الله عليه وسلم، اعمل سبسكرايب يعني اشترك في القناة، انتوا تفاعلاتكم قليلة قوي، اشترك في القناة وشير واعمل كومنت وصلي فيه على النبي صلى الله عليه وسلم، وادعوا لاخوانكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.